اللي كتعايري امك، اللي الناس دابا راهم مجلسين والديهم هنا في القهاوي وكلهم ويتهلاو فيهم. يا اللي نسيتي امك اللي ولداتك ورباتك في كرشها، خدمت عليك، شويت لك ماشي غير الكفتة، شويت لك يا مسخوط البنات، كبر مسخوطه ودقتي بوحدها عاد توصلك، ونهار اللي توصلك واخا تجي تركعي لي بين رجلي، سخطت عليك دنيا واخره، ما تعري على وجهي ما نشوفك يا ضرتي وانتي بنتي، واني خليت لك الله، الله ياخذ فيك الحق، ما كنسمح لكش واخا تكون الغرغره د الموت. شو ما عندكيش، غنبقى قوية ان شاء الله، وإلا شديتك في الزنقة ما يفكونيش معاك حتى واحد، واخا يجي المخزن ما يفكنيش معاك، حيت انا امك. واش بعد كون ربيك حيت ما ربيتكش، ولكن دابا غنربيك حيت بزاف على هاد الطغيان. خرج كاع انا ام ما صالحاش كاع مرة. كي درتي كبرتي انت درتي 17 عام، علاش شحال هادي كنت كتقولي في الفيديوهات انا مزيانه وانا ماما تعذبت علينا ماما قراتنا؟ سخطت عليك سخط ما بين الارض والسماء. اللي تزوج بك حتى هو مسخوط، اللي عاشرك مسخوط، واللي هضر معاك مسخوط. صافي هادشي اللي بغيت تخرجي مني. ها من خوتك ولدي ما كنتهلاش فيكم. شنو؟ غير وجدي راسك معايا، اي بلاصة علقك فيها غير وجدي راسك. كتحلي عليا فيديو ولا live وتجلسي تحطي وتنزلي فيا انا، انت ما تنزليني. شكون ولد الاخر؟ انا اللي ولدتك، ولد ضرتي من كرشي.